اكبر زواج اوروبي مع شفيق. هاد السيدة هذه عندها الجنسية اسبانيا وعايشة في اسبانيا وكتقلب على شي راجل في اوروبا اي دولة. والله الا في النية ديالي الزواج وباغيه شي راجل ولد الناس. Okay. اذا انا كاينه هنايا في اوروبا، بغيتو حتى هو يكون هنا. اوروبا، okay. منين يبدا عمرو فين يسالي؟ اه. منين العمر ديالو، منين بديو العمر؟ العمر ديالو يبدا من 30 حتى ل 39. من 30 39 سنة. الا كان ارمل او لا مطلق ماشي مشكل. شنو هي ارمل؟ مات ليه المراة. اه normal. ولا عنده وليدات او لا؟ Je préfère ما يكونش عنده الولاد. واخا. وبالنسبة لك انتيا يكون ارمل او مطلق من 30 39 سنة وما يكونوش عنده الوليدات او يكون عازب. انت عمرك ما تزوجتي، عازبه ولا مطلقه؟ عازبه، ما عمري ولا تزوجت. شحال قلتي في عمرك؟ عمري 27 28. 28 سنة. وشنو الاسم ديالك؟ راشا. راشا. واش اسم حقيقي راشا؟ اه. راشا 28 سنة. وفين كاينه في اوروبا؟ اش من دولة؟ اسبانيا. Okay اسبانيا. عندك وريقات ولا بدون ولا الجنسية؟ عندي وريقات ديالي، جنسية ديالي، كلشي. اذا عندك الجنسية راشا، 28 سنة وكاينه في اسبانيا، عندك جنسية اسبانيا وعازبه، كتقلبي على شي ولد الناس اللي العمر ديالو كيبدا من 30 سنة حتى ل 38 سنة، حتى 40 سنة، ما عنديش مشكل حتى 40 سنة. اذا من 30 حتى 40 سنة، واخا مطلق واخا مات ليه المراة، ما يكونوش عنده غير الوليدات ولا يكون عازب، ما يكونش عنده الولاد اي دولة اوروبا.